السلام عليكم ويلكم تو ماي شانل. ماي نيم از معاذ حبي، واليوم هنعمل طبقات البسكوت بالنسكافيه. اوكي، والمكونات هن جيمر وكريمه وسكر 3 معالق ومعلقه صغيره فانيلا، كاسه كبيره حليب ومعلقه صغيره نسكافيه. اول مكون هو الجيمر، مكان قطايف مع جيمر وعسل برمضان. بس الله عم توحم هلا على الحلو انا. لا تضحك يا سمعتي. ايه، وبعدين بحط الكريمه. هلا هي الكريمه صنع نحن عملناها، فخبصت فيها الله يستر كيف تطلع. هلا شكلها وطعمتها مبشرين، بس كيف حتنعمل بالوصفه وكيف تطلع الله اعلم. شغله بس سهله، ما بدها ذكاء. وبعدين هنحط السكر. اسمع احلى صدى صوت، 1 2 3. المهم fresh out the kitchen خاطري في سمبوسة وجبن، خاطري في noodles وchicken cause you will listen but don't know the message is hidden. عطنا عربي الحين شلون اي ولا تشدي سالفك وين عبي؟ اليوم عيد ميلادي، يوم 9/1 واليوم ليلة عيد ميلادي، فلازم افصل شوي. بدي احط هلا الكريمه بالثلاجه لمده نص ساعه، بعد هيك بتصير مثل كريمه. بعد هيك بدي احط بسكوت، وبدي اجيب نسكافيه وحطها بنص كاسه مي سخنه، والنص كاسه المي السخنه بتحطوها بالبراد عشان تكون بارده، عشان اول تحطوا البسكوت بالمي بارده عادي ما بيصير شيء، اما اذا كانت سخنه بتتكسر. ما شفتوا جبت بسكوت، فحط طبقة بسكوت تحت، بعدين هحط كريمة. خلص التايمر تبع نص ساعة، فالكريمة خلصت. حلو تمام. بنحط البسكوت بالنسكافيه الباردة وحطها هيك. ايه، فحط كريمة هون. أول مرة هتكون شغلة فاشلة، بس إن شاء الله طيبة. تكون فاشلة بس تكون طيبة، المهم عادي، مو ضروري 100%. 60% أنا موافق تكون ناجحة. شكلها يمكن تفشل، بس يمكن تطلع طعمتها طيبة. لا يغركم المنظر، شكلها آيس كريم مع بسكوت. المهم خلينا ندوقها. الشوكة اوكي. بسم الله. والله هي انا خليتها 3 ساعات بالفريزر، فجمدت طبعا. هلا مهم نكهة. هسه باكل بوظة قهوة مع بسكوت، والبسكوت مو مقرمش طبعا. لا مقرمش بصراحة، ليش كذا؟ لا طيبة، يعني بعطيها من 1 من 10، بعطيها 6 بالنسبة للكيك الباقي. هاي 6 حاجة. فمثل ما شفتوا اليوم منظر مو كل بيرفكت، يمكن لو الكريمة كانت أزبط، لو جبناها جاهزة كانت أحسن لنا، أكيد كانت أحسن لنا لأنه نحن خبصنا بالكريمة. لا تدوروا أبدا على الكريمة بالإنترنت إنه فاشلة، اسألوا مجرب ولا تسألوا حكيم. فجيبوا كريمة جاهزة أحسن لكم، بتوقع بيطلع شكلها أحلى كمان. وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب هون، وشوفوا الفيديو اللي عملته من قبل هون، وبشوفكم الفيديو الجاي، ومع السلامة.